امس روحي اي اشتهت واحد مزعل وحنت والمحنه ما تطيح لي. الله الله الله. امس روحي، امس روحي اشتهت واحد مزعلها وحنت والمحنه ما تطيح لي. امس جثة هنود الروح تالي الليل قبال عيون اهلها تحترق كلها. الله الله. امس جثة هنود الروح تالي الليل قبال عيون اهلها تحترق كلها. امس حطيتهن مرسال يم مرسال وعاينت الردودك ما استاهلها. اي والله. مثل حطت امس حطيتهن مرسال يم مرسال وعاينت الردودك ما استاهلها. مثل حطت صواع بحمل بنيامين تتهمن بعمايل ما نعاملها. الله الله. انا روح التواضع وين وصلها؟ اي طير امشي على جد مو ناس عد جناح. الله اكبر. بكثر ما عاشرت وادم نزلت له. انا روحي التواضع وين وصلها؟ طير امشي على جد مو ناس عد جناح. الله اكبر. بكثر ما عاشرت وادم نزلت له. الله. لشدك بين مهره ومهره قلب اليوم. اي. ومهره جلدها يمنى ومهره شمال. الله الله الله. لشدك بين مهره ومهره قلب اليوم ومهره جلدها يمنى ومهره شملها. انبعت بيعة عرف طيحت منه هواي. الله. مو سعره وقبلت ما تقبل. الله. وشتلونه نخل، شتلونه نخل بينك وبين قبور. شلون عروقنا تتلاقى شي حلها. الله الله. بقيت ادفع بعرقه وما احكي له خوف الجماجم قمت من عيونها ادخلها. الله الله. وصلت. الله الله. شلون عروقنا تتلاقى؟ شتلونه نخل، شتلونه نخل بينك وبين قبور. شلون عروقنا تتلاقى شي حلها. بقيت ادفع بعرقه وما احكي له خوف الجماجم قمت من عيونها ادخلها. وصلت قلت لك صعب بيناتنا يخربون. الله. شلت ايدك وقلت الله يسهل. الله. من قلت لك صعب بيناتنا يخربون درت وجهك وقلت الله يسهل. الله يسهل. امس ويا الفجر كلش حلم مو زين. حلمت جنازتي ما حد شايلها. وشفت امي لطمها قبال المرايات. الله. لان ما مش مرت تلطم الجابل. الله الله الله. شفت امي لطمها قبال المرايات لان ما مش مرت تلطم تجابلها. الله. غفل يا روحتك ما قادر اعقل. ايه. غطيت المعاضد والحجول بطين لذلك مشيتك ما طلع صوتي. الله الله. وبقت عنص رقبتي وعشرتك وياي. الله. العشرة تطيح لك بس هاي كملها. الله. اش ما عاين عليها. بقت عنص رقبتي وعشرتك وياي. العشرة تطيح لك بس هاي كملها. اش ما عاين عليها مولي ومولين سوى منا ورايح كلها عامل. الله. الزلف لو بين شعره وشعره شي بتصير كل الصبغه ما بيها تعزل. الله الله. اذا ثقلت وجوه الناس عوف الناس ولم حزنك وسافر لا تطول. الله. الله يعزك يا حبيبي.